صباح النور. مرفوض، ممنوع، لا يجوز. زين بس ماكو. ترى ما داس. احكي. ما خلصنا بعد، ماكو، خلصنا، ماكو، مرفوض. اكو هواي ناس لهنا بس يعني انت ما مرفوض، هاي مرفوض. ايش رايك؟ احكي، ايش رايك؟ شنو هو الطلب اللي رفضته؟ هو شنو؟ شو تريد انا ارفضه؟ شو تريد انا ارفضه؟ دكتور ومن حقك بس. ايه. بس ممكن شغله يعني. مرفوض علاوي. خليني اكمل. احكي يلا، اسمعك اني. okay، احنا مرفوض علاوي، بقى ما تحكي ما نعرف شنو وياك. okay، خلص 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 على دقم. غير كمل يعني بس. يلا دا اسمعك، تفضل. شوف بس باوع لي. ايه. دكتور، انا هاي المحاضرة ما اقدر احضرها. عافية والله، عافية والله، كبار كبار ابن الشيخ علاوي، كبار يما كبار. قام ياخذ محاضرة يطلع ايش يسوي؟ علاوي ما يصير تضرب محاضرة حبيبي، ما يصير، هذا قانون، ما يصير تضرب محاضرة الا عذر يعني رسمي. عذر رسمي، زين انت شنو الاعذار يعني الموجودة؟ كل شيء عندنا، ما لنا وطاب. يعني هسه راح احكي عذر ما صار بتاريخ اللي هي ما ادري شنو هي هاي. yes، listen، I listen، I listen، I listen، يلا بابا. عندي ورقة. ودك ورقة، ايه. مو فلوس، ورقة. ايه. نص على انه الي البارحة كلهم راحوا شهداء بانفجار، وهسه انا لازم اروح. احنا شالينا. الفاتحة. احنا شالينا علاوي، احنا شالينا. راح شو يصير؟ قضاء ربك هذا، قضاء ربك قدره، يعني شنو كل ما واحد والله مات، كل ما واحد هنا راحوا انفجار تعطي اجازه؟ اي لا شنو؟ الا عذر رسمي علاوي، هذا مو عذر رسمي، قضاء ربك قدره، احنا شالينا احنا. انا فجرتهم؟ لا انا فجرتهم. شرفت بمعرفتك. انا مسلم بيك. خليك مر كل يومية هيك. تفضل تفضل تفضل. الله يا الله، صراحة منو؟ صباح النور دكتور. النور كله والخير كله والصباح كله والورد كله واللي يوم الضحكة يوم يوم شنو واصله؟ امريني امريني، قولي ايش عندك؟ دكتور انا بس عندي طلب يمك وكلش خايفة خاف تردني. يما قلبي، يما حياتي، يما غنوجه، قلبي خايف منك. شنو خايف انت كشكوته؟ لا من شنو خايف؟ اجيب لك كل شيء تريد، كل الدكتور انا اصير لك صدق كذي، بس قولي امر انت يا حلو يا عسل. طالبه تيمة، طالبه طالبه. انا طالبه يمكم مرحلة اولى. سقيتها للرحلة، انيالها للرحلة، انيالها للسبوره، انيالها للجنطه شايلتها. طالبه يوم وانا ما ادري. يما يما قولي امريني تشتري. دكتور شوف، انا ارسم مكياجي خرب من ورا المطر ولازم اغيب هاي المحاضرة على ما اعدل الميك اب مالتي. خربت روحي، خربت دنياك، كل مخروبه اضلوعك كل مخربطات بالتسلسل، ولا مخرب مكياجك، شلون يخرب مكياجك انت؟ باي حق يعني؟ من قال له يا قانون هذا يخرب مكياجك؟ ايش كم يوم تردين؟ قول لي يا مرحلة. دكتور انا مرحلة اولى بس هاي المحاضرة اريد اضربها. روحي انت وصلتي يمي وبعد وصلتي قبلة القضية، قبلة القضية. انت اصلا مقضي سنة كاملة ما تدون براحتك، مكياجك تسوي عديل، ملابسك، جنودتك، الشال مالتك شفت فلتك يوم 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 سنة كاملة. okay دكتور لعل اجيك بال final، bye bye. تجيني شنو؟ انا اجيك، اجيك اني، انا اجيك، كل الحين اجيك سنة كاملة.